مرحبا شباب، اخباركم؟ اليوم رح ننزل العاب جديدة وراح نفرجيكم انه رح نلعب نحن والصبيان عدة العاب، واليوم رح احضر روتين صباحي مثل ما طلبتوا لي، رح احضر لكم اياه واعمل لكم اياه بكره نهار السبت. والله ان شاء الله تكونوا مبسوطين معنا وتنبسطوا معنا. ويلا على بكره شغل. كثير مبسوط للبال. يلا bye bye من bye من bye من bye bye. Bye bye. يلا. يلا مشينا. Bye. حريق نار. كيف عندكم الطقس انتم؟ هلا مشينا. وصلنا هلا على بيت جدة. حطهم تحت، حطهم بالبزاوة. عاش عم ما بيها. لا هذا البارح اشياء الحجاب. هلا نحن على العصريات نطلع نلعب تحت. هلا بعد شوي بصور لكم نحن عم نلعب. هلا بدنا نمشي لاخي، نحن عم بجد. يعني مشان يلا تعا يلا تعا. اصحى يقلب لأننا نعزلي. هو رايح انا مجد. هاني على بلاط على بلاط على بلاط. يلا تعا. ولا نار الارض. يلا تعا يلا تعا. تعا حميد، تعا حمودة، حميدة. تعال اقول لك لا. حميدة. مشاي. حمودة علي حميدة. اترك اترك. يلا مشاي، يلا ارض حمودة. زي قلت لي يلا تعا تعا تعا. هاي. هلا ان شاء الله بدنا نلعب هلا مع بعض كربي ملكة خبي. لا ما كربي، ما تلعبوا. ما بدي العب. تلعب شو كنت خبية ولا كربة؟ بلع والله بلع. أنا بدي ألعب. عندنا بلاوة جنة عندكم football. يلا bye. لا احنا ما بنحبوش. يلا يلا. ابوه هو اللي كنا بالابتدائي. خلي عمي خلي عمر قول له، قول لك يلا عيدوا عيدوا. قول له، قول له على المشاريع، قول له. لا ولا متذكرين وقت ما جينا نحن وصلنا على البيت لهون قبل الكل بنص، قبل الكل، ولي قلنا لها دقينا لهم الا وين كون عملوا لنا عم نطبخ. لمست ايدي عملت الكهرباء مسكت في الشرايين، زودت الادرينالين، قلبي مش قادرين، مشيت قلبي على ما شافش. انا. الله الخفة الخفة والعض واللفة اللفة جاية في وقتها والله ما جت من بعد اللفة. صح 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 صح. وقف كل القاعدين وارقص وارقص واختر ترقص مع مين. دلع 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 كل الحلوين، دلع كل الحلوين. شكلها سهرة صباحي والكل هيفضل صاحي، وما نسهرش الا مع الناس الغاليين، ونعيش اجمل سهرات الصحبة الحلوة كفاية، ونسيب السهرة الحلوة دي ونروح على فين. صح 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 صح. سيبك من الحلم يا سيدي وانت تفرفش على ايدي. لا ما افرحش الليلة معانا نحنا ما نحبوش. قطع نفسي. بتاوي يا بتاوي. قولي لنا بنت. لف لف حشيش سمعني بدك يعني عيش محبوبي آذاني طيروا لبيتوا عالريش، سميتوا نص الثاني من عمري آخر قديش، كل راح بثواني. أصعب مشهد عينك تشهد حبك ما حدا. بدي ألبسها الجمعة والله. هالكاس حتى وازي أحزاني، وين اللي كانوا أساس أيهات يا زمان، رسمت الحظ بقلم رصاص. ماما عم يقول لي عم صور تحت. قلبه الطيب صار رصاص، ما حدا يتحدى على حساب ما حدا تاني. خاف.